Marhaba bikoum nas الكل. On continue donc avec la deuxième partie relative au premier chapitre, fonction de consommation keynésienne. لهنا فما مسألة مهمة ياسر اللي هما les hypothèses de Keynes. Les hypothèses de Keynes بالنسبة للا fonction de consommation keynésienne نحب نلفت الانتباه نتاعكم انه تنجم تجيكم sous forme d'une question de cours في l'examen et donc vous devez connaître et apprendre toutes les hypothèses de Keynes في الفونكسيون de consommation keynésienne. اللي يلزمنا نعرفوه هو انهم les hypothèses هذوما هما 5 نقراوهم بالوحدة ونفهموهم. الهيبوتيز الاولى شنو تقول؟ تقول انه لا باش نقرب لكم شويه بزيد الامور تبدا واضحه. تقول l'hypothèse الاولانيه انه la consommation est déterminée seulement par le revenu disponible y dt fonction والfonction c'est une fonction croissante. اش معناها الكلام هذا؟ معناها انه بالنسبه لكينز يعتبر انه la consommation elle dépend seulement من الريفونو هكا، يعني كانه هو يجي يقول لك راهي ريتها هالكونسوماسيون هذيا راهي ديبون سولمون من الريفونو هكا. باش تقول لي باهي ما جبتش حاجه جديده باش نقول لك بون ما هم لي كلاسيك يقول لك مثلا هذايا كينز. دونك في حين انه لي كلاسيك مثلا اش يقول لك؟ يقول لك لا كونسوماسيون elle dépend من الريفونو. Donc, le revenu. Donc, elle dépend du revenu, mais aussi du taux d'intérêt. Donc, les classiques. Donc, les classiques, ils disent que la consommation, elle ne dépend pas seulement du revenu, mais aussi le taux d'intérêt. علاش؟ على خاطر يقول لك مثلا وقت اللي انا ككونسوماتور نسمع انه التو دانتيري طلع برشا، لو تو دانتيري ريلاتيف ا ليبارني طلع بالكدا. بيان سور الحاجه هذه مش باش تولي تشجعني اني انا نعمل باكثر ايبارني، خاطر وقت اللي نعمل اكثر ايبارني باش ندخل في اخر العام باكثر ديزانتيري. اي دونك وقت اللي انا نسمع انه التو دانتيري باش يطلع، دونك اذا كان الاي باش يطلع دونك هذايا شنو اللي باش يخليني اني انا نولي نخمم باش نكبر في ليبارني اس ذا سيف اللي هو ليبارني، وبويسكو انا باش نكبر في ليبارني بتاعي دونك سيغتانمون الكونسوماسيون بتاعي باش تطيح. اي دونك بالنسبه للي كلاسيك دونك الكونسوماسيون elle dépend pas uniquement من الريفونو mais aussi من الريفونو والتو دانتيري. alors que Keynes يقول لك لا، la consommation, elle dépend uniquement من الريفونو. دونك ما يخممش معناها كيما لي كلاسيك. كاينز يقول لك لا، راهو الكونسوماسيون elle dépend من حاجه واحده اللي هو لو ريفونو ديسپونيبل. دونك هذه ليبوتيز نيميرو 1. نمشيو ليبوتيز نيميرو 2. يعتبر فيها كاينز انه لا بي ام سي elle est positive mais inférieure à 1. يعني هو يقول لك بيان سور وقت اللي تزيد الريفونو راهي الكونسوماسيون باش تزيد. دونك سي دلتا y supérieur donc augmente ولا disons supérieur à 0 donc delta c كيف باش يزيد دونك باش يكون supérieur à 0. donc delta c sur delta y باش يكون supérieur à 0. bien sûr هذا نعرفوا مليح انه هو شكون؟ هو البي ام سي. دونك البي ام سي باش يكون supérieur à 0. به مي من ناحيه اخرى هو اش يقول لك راهو هل بي ام سي هذايا سي فري اكبر من صفر مي زاد اصغر من واحد. يعني بيان سور مش قلنا احنا في ليبوتيز دو لا لوا فوندامونتال بسيكولوجيك دو كينز انه راهو كيف يزيد الريفونو تزيد الكونسوماسيون مي مقدار الزياده نتاع الكونسوماسيون اقل من مقدار الزياده نتاع الريفونو. دونك اش معناها الكلام هذا؟ معناها الدلتا سي باش يكون انفيريور من الدلتا اي. دلتا سي انفيريور من دلتا اي يعني انه دلتا سي سور دلتا اي راهو باش يكون انفيريور ا 1. دونك ينقسم هذا على دلتا اي وهذا على دلتا اي دونك شوالي دلتا سي سور دلتا اي هذا دلتا اي سور دلتا اي 1. دونك دلتا سي سور دلتا اي انفيريور ا 1. المهم
يلزمنا نعرفوا في l'hypothèse الثانية أنه ال PMC نتاعي elle est comprise entre 0 et 1. دونك هذه l'hypothèse اللي احنا يلزمنا نعرفوها. دونك هاي لهنا PMC comprise entre 0 et 1 والا هذه النوتاسيون نتاعها اللي هي petit c. Troisième hypothèse de Keynes يقول لك أنه plus le revenu augmente, plus la proportion moyenne à consommer diminue. على قد ما انا نزيد في الريفونو نتاعي على قد ما البار كونساكري او ريفونو دونك باش البار كونساكري على كونسوماسيون ديزولي دونك باش تطيح. لهنا ماذا بيا نفسروها حتى بعيد شويه معناها على الماكرو ايكونومي حتى بالعقل وبالمنطق. انا تو باش نسالكم سؤال. سوبوزون واحد الشهريه نتاعو مليون، دونك قداش باش يصرف منها مثلا على الكونسوماسيون؟ نقولوا مثلا 700 دينار. دونك اذا كان هو الشهريه نتاعو 1000 دينار الايغريك، دونك الايغريك نتاعو ايغال 1000 دينار، دونك الكونسوماسيون باش تكون 700. اذا كان الكونسوماسيون باش تكون 700 دونك البي ام سي هو بيان سور سي سور إيكغيك باش يكون 0.7. علاش 0.7؟ خاطر 700 نقسم على 1000 تعطيني 0.7. فرضا انه السيد هذا تبارك الله عليه ولا غني وعنده الفلوس وطنطخه وجو احلى جو، دونك ولا السالير نتاعو كيما نقولوا احنا ديزون 20 مليون، دونك ولا في الشهر السالير نتاعو 20 مليون. زعما قداش باش تكون الكونسوماسيون نتاعو؟ باش تكون قداش؟ 10 ملايين، 7 ملايين. دونك فوالا نقولوا يا سيدي هو باش يكون انسان هكا يحب يصرف كمان، دونك باش يصرف 10 ملايين في الشهر. داكور 10 ملايين في الشهر. بون دونك لهنا البي ام سي اش باش يكون؟ باش يكون ما قلنا سي سور ايكغيك ايكال 0.5. دونك نلاحظوا مليح فوالا لهنا انه وقت اللي الريفونو زاد بيان سور الكونسوماسيون حسب الهيبوثيز دو كينز ماهيش باش تزيد بنفس الفيتيس اللي باش تزيدها دونك الريفونو، اي دونك بيان سور انه البي ام سي او فور يا مزور انه الريفونو يزيد بيان سور الكونسوماسيون دونك باش تزيد مي اقل معناها يعني ريتم، اي دونك البي ام سي دونك باش يطيح. على قد ما يزيد الريفونو نتاعي على قد ما البي ام سي يعني لا بارتي كونساكري على كونسوماسيون دونك باش تزيد، اما باش تزيد ب بلوتو سامحوني باش تنقص. دونك بيان سور على خاطر فينالمون هو شنو باش يصير؟ باش نولي انا نكونسومي يعني كالموين اللي هي كونساكري على كونسوماسيون باش تطيح. علاش؟ على خاطر البارتي الاخرى باش تكون مخصصه الاكثر لليبار. هذه هي الحكايه. يعني الانسان اللي شهريته مليون كما نقولوا احنا يشهق ما يلحق، معناها يصرف في 700 وهو هكا يتسمى سلكها انه هو يخبي في 300 دينار على خاطر المصاريف برشا. مي انسان كي يوصل شهريته 20 مليون دونك قداش باش يكونسومي؟ قداش باش يشري حوايج وباش يشري لبسه وباش يتفرهد وباش يخرج كومام هذايا الكل، دونك ويلقى روحه صارف 10 ملايين، دونك باش يخبي 10 ملايين. اي دونك بيان سور لهنا البار كونساكري على كونسوماسيون دونك باش تنقص، لو بورسنتاج كونساكري على كونسوماسيون باش ينقص. باهي دونك انا راني جو سوي كوم سا معناها جو فو تري بيان اكسبليكي لي شوز باش كل شيء يبدا واضح. باهي نمشيو للهيبوثيز الثالثه اللي تقول بلو لو ريفونو اوغمونت بلو لا بروبورسيون موين ا كونسومي دونك ديمينو. هذه عاد ساي شفناها. الهيبوثيز 4 اللي يقول لك لا بروبورسيون مارجينال ا كونسومي PMC est constante quels que soient les revenus disponibles. دونك هذه زاد سيت اون هيبوثيز دو كينز اللي يقول لك انه مهما كان الريفونو نتاعي كو سو سوا زاد والا انقص راهي لا بي ام سي elle sera toujours constante. يعني مثلا
نحكي bien sûr la PMC راهو la propension marginale. Attention, مانيش نحكي على la propension moyenne. La propension moyenne على قد ما يكبر الريفونو على قد ما تطيح. في حين أنه la propension marginale elle reste toujours constante quel que soit le niveau du revenu. يعني لهنا c'est comme si باش نقول si YD augmente اش باش يصير la propension moyenne à consommer باش تطيح اللي هي شكون اللي هي C sur YD. ومن ناحية أخرى si YD augmente ريتوها la propension marginale à consommer elle restera toujours constante. D'accord. اللي هي شكون هي PMC اللي هي delta C sur delta Y. تفهمنا؟ دونك وقت اللي يكبر الدلتا Y وقت اللي يكبر الريفونو دونك ديسپونيبل البي ام سي يطيح. مي البي ام سي معناها البي ام سي موين تطيح مي البي ام سي مارجينال تقعد كونستانت. داكور. دونك هذه بروبونسيون موين ا كونسومي لا بار دو لا كونسوماسيون في الريفونو وهذه لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي اللي هي لو نيفو دوغمونتاسيون le niveau d'augmentation de la consommation suite à l'augmentation du revenu d'une unité monétaire. Ben, هذه l'hypothèse الرابعة. آخر hypothèse donc إنه donc باش نحكيو على le PMC donc moyenne ou le PMC marginal. Ben, donc لهنا عندي علاش propension moyenne à consommer أكبر من propension marginale à consommer. عليه ها باش نقول لكم علاش. أنا تو par exemple كي نجي نقول لك consommation مش نعرفوا أنه la consommation elle est égale à C0 plus petit c donc هذه petit c مش grand c plus petit c fois YD هكا وإلا لا. باهي دونك كي نجي أنا نقول نقسمها السي هذه على الاي دي اش باش تعطيني؟ نعرف بيان سور انه هي باش تعطيني لا بروبونسيون موين ا كونسومي. مي هالبروبونسيون موين ا كونسومي معناها كي نجي انا هذا نقسمه على الاي دي يعني هذا الكل باش يلزمني نقسمه على الاي دي. دونك هاوش باش نعمل؟ باش نعمل سي 0 بلس بوتي سي فوا اي دي سور YD. Donc, هذا ايش باش يعطيني؟ باش يعطيني C0 sur YD plus petit c fois YD sur YD. Ou bien sûr, هذايا مش ça va être donc ça va être simplifié. Donc finalement هذا الكل ايش باش يعطيني؟ هذا الكل باش يكون C0 plus C0 sur YD plus petit c. و petit c هو شنو؟ مش هو la propension marginale à consommer. Et donc finalement كي نقول أنا PMC أهو ال PMC اللي هو هذا ال PMC finalement شنو طلع؟ il est égal à quoi؟ ال PMC finalement طلع il est égal à C0 sur YD plus le PMC marginal, propension marginale à consommer. Et donc finalement, يعني لهنا أهو PMC il est égal à ça. ولهنا يا جماعة donc vous remarquez bien أنه que C0 c'est positif ou l'YD c'est positif donc positif à la positif باش يكون bien sûr positif plus PMC donc certainement PMC plus حاجة positif باش تخلي ال PMC الكبير أكبر من ال PMC الصغير. bien sûr هذا راهو خاطر تنجم تجيكم une question في l'examen يقول لك montrer que la propension moyenne à consommer est supérieure à la propension marginale à consommer و l'étudiant ما يلقاش كيفاش باش يجاوب. voilà donc هاني فسرت لكم توا les différentes
hypothèses de la fonction de consommation keynésienne. Ya'tikum as-saha, voilà, et à la prochaine capsule. Bye bye.